ما اتكلم، خلوكم جنب دمشق يا اخوي. كمل كذا. مرحبا مرحبا وسهلا. الله يحييك والله. الله يحييك. يا الحزام اللي ماريبه لا احتزم كل رجال بابن عمه. الهشامي يشوش ساعة الريبة والوفاء والحمية معه في دمه. كفو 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 وعليكم زود. لا اله الا الله. حق لا اله الا الله. شهور مرحبا والله ومسهلا. خدمة الشيباني واخواني اللي هو اطلق مني واعرف مني. صلوا على محمد. اللهم صل وسلم على الله وعلى اله وصحبه اجمعين. الرجال منكم له واجب عندنا وتقدير. تسلم يا ابو يوسف. صلوا على محمد. اللهم صل وسلم. صغيركم مقدر وكبيركم حشوب والغلا في القلب. والله حنا نغليكم في الشمال وفي الجنوب، وحنا محجمكم في الكبيرة والصغيرة. كفو. وانتم ربعنا وبيض الله وجيهكم. وجهك وجهك وجه الربع كلهم المطاليق. تاريخكم معروف ومواقفكم معروفة. خلطكم جدنا ابن مرة ونعمها لحية. استاهل. ولا يسمعني ولا ما يسمعني. ونعم. ولا غلا وتقدير الا هو رجال المرة. ونعم. على محمد. اللهم صل وسلم. عشاكم يسوى وفي الطريق، وهذه شرحت لكم وحنا حاضرين فيما بغيتوا. صغيركم مقدر عندنا وشايبكم وقار وفيها سلامتكم ونسلم. تسلم تسلم. والله يحييكم والله يحييكم. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على محمد. كلام جزل. فيها ابيات مسويها في جلوي. والله يحييك. وتوني مسويها قبل شوي، يعلم الله لو عندنا خبر كان بيض الله وجهك. واقول ملبوس كل عافية يا طير حوراني، وعساك سالم وطول الوقت متعافي. ليت المرض ما يجي طلقين ليماني ولا يمس النشامه شر وخلافي. الكفو شر وجلوي ما ودنا يعاني. عسى الردي فدوة المطاك يا الوافي. جيتك واللي معك يا مزبن الجاني، مثل الحياة لا ضرب في القاع ينشافي. هذا كلام النشامه وابن جهماني. يا مرحبا عد من يسعى ويطافي. ونعم صح لسانك صح لسانك عزيز. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. ابو حمد يستاهل. بيض الله وجهك. مرحبا مرحبا. صلوا على النبي. صلوا على النبي يا الجهامان. والله ما يقسم. والله ما شاء الله. والله ما يصير. والله زواجات. ما فيها مجال. عارف الرجال. والله ما لها مجال يا ماشي. يا ولد نعم. واشرك بالله من باب الكلام. خلاص طول العمار. والله مجال ذا الوقت فيما بعد. بيض وجهك اجمع ذا الحوان، بيض الله وجهك. الله وجهك.